يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من أن يعلم من الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا من مكث منكم ويغفر لكم الله غفور رحيم وإن يريد خيانتك فقد خل الله من قبل فأمكن منهم والله عليم من حكيم إن الذين آمنوا وهاجروا وجهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا بعدهم أولياء بعد والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولاة من شيء حتى يهاجروا وإن في الدين فعليكم نصر على من بينكم ومن ميثاق الله بما تعملوا بصير والذين كفروا بعدهم أولياء بعد إن تفعلوا في فتنة فلا الذين آمنوا وهاجروا وجهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا لكم حقا لهم مغفرة ورزق كريم والذين الذين من بعد وهاجوا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولى رحم بعد وأولى ببعض في <applause> كتاب الله إن الله بكل شيء عليم